وصفة النهاردة وصفة اورينتال، شرقية جدا، ويعني محدش بيختلف عليها إلى أقلية، وناس كتير بيحبوها بس ما بيحبوش يعملوها أو بيستصعبوا عمايلها. أنا كنت من الناس دي الحقيقة لغاية من يومين، ولما جربتها لقيتها ان هي سهلة جدا وتستاهل التجربة، وحبيت ان انا اعملها في فيديو عشان اسهل على الناس اللي لسه بيتعلموا او اللي حابين يشوفوا طريقة حشو الممبار لايف يعني. وبعدين انا بعملها بطريقة مش بقطع الممبار حتت الاول، لا هنشوفها مع بعض ازاي، وهتشوفوا قد ايه سهلة وما بتاخدش وقت. طبعا الممبار بيجي من جزار احنا عارفينه مضمون وبيجي متنضف وتمام، ده اللي هو الممبار البقري. او طبعا والخلطة هكتب لكم الوصف بتاعها كله تحت الفيديو. اول حاجة احنا هنحتاج مقص، وهنحتاج الممبار يكون معانا بطوله مش هنقسمه. اوكي. هنبدأ دلوقتي بطريقة الحشو كده. هنفتح الطرف بتاعه، وبالصباعين السبابة هنمسكه، وهنبدأ ندخل الحشو بصباعين الإبهام بالشكل ده كده. سهلة جدا، لما تجربوها هتلاقيكم مش واخدين وقت فيها خالص. هنبدأ ان احنا نحشي، وعند المقاس اللي احنا عايزينه هنقص. تمام. طبعا اهم حاجة في الممبار انه بنبطط الحشوة، ما نسيبهاش مش مفرودة. هنبدأ ان احنا نبططها ونفردها زي ما هتشوفوا كده في الفيديو، وبنسيب الحرفين الطرفين بتوع الممبار بنسيبه فاضي. علشان اولا الرز ما يفرطش لما ينزل في المية، وعشان ما يفرقعش، والطرفين دول بيدوا فرصة للرز لما يستوي وينفش ان يكون فيه مساحة ان هو ياخد راحته في السوى يعني. فلازم نخلي بالنا من الموضوع ده. وحاجة تانية، ما تصغروهوش قوي لانه بيكش في المية. فلو انتوا عايزينه مقاسه كبير، بنعمل القطعية او الواحدة تكون حجمها كويس. انا هنا اهو بعمل المقاس اللي انا عايزاه، وبظبطه زي ببطط كده الرز، بفرده خالص كده ونطلع الهوا منه ونقص. طبعا الطريقة دي اسهل كتير، اسهل ما نقعد نقسم ونقطع في الاول، وممكن تطلع صغيرة ممكن تطلع كبيرة. احنا كده بنشوف الشكل والحجم اللي احنا عايزينه ونقص بعدها. ادي كده، وسبت الطرفين فاضيين، ونعمل اللي بعده. واحنا شغالين بقى بنجهز المية اللي هنسلق فيها الممبار. بنحط بصل، بنحط مستكة، حبهان، ورق لورا، ونستنى لما تغلي ونبدأ نحط الممبار. هنا الكمية كلها خلصت اللي انا يعني كنت عاملاها، وهنبدأ بقى ان احنا نسلقها. انا كنت اشتغلت في شوية، كنت انا عملتهم. طبعا هو لون المية بقى كده، او لون يعني الشوربة اللي هنسلق فيها بقى كده من لون الخلطة. وبصوا شكله ازاي، على طول مجرد ما بينزل في المية المغلية خلاص بيلم على بعضه. هياخد غلوة ونوطي عليه ونسيبه بقى يستوي حبة حلوين براحته. وبياخد نص ساعة، ساعة الا ربع يعني، على حسب بقى ما انتوا بتشوفوا السوا. بصوا هنا اهو، مجرد ما بينزل بيلم على نفسه على طول، والاطراف بتقفل، بس اهم حاجة تبقى الطرفين فاضي. دلوقتي بقى دي هنا انا عاملاها في القلاية، يعني انا عاملاها بطريقتين. القلاية علشان في ناس ما بتحبش التحمير وانا منهم، وبرضو هعمله لكم بالقلي في الزيت عشان نبقى راضينا كل الاطراف محدش يزعل. انا هنا بستعمل زيت رز.
هنا بقى يعني انا برضو مش حاطه زيت كتير، احيانا انا ما بحبش التحمير والقلي، بس هو في اكلات لازم التحمير، يعني ما نقدرش ان احنا نقاوح يعني. فبرضو في الاخر هوريكم شكل اللي اتحمر في الزيت واللي اتعمل في القلاية، وهتشوفوا الفرق بينهم. بس يعني خلونا متفقين انه اللي في القلاية بيبقى ناشف سنة، او يعني ما بيبقاش مويست كده، وما بيبقاش يعني طري كده في الاكل زي اللي معمول في الزيت الحقيقة. نقدمه بقى وبألف هنا وشفا. هنا اهو ده، يعني انا حاطه في الطبق الاسود اللي اتعمل في القلاية، والابيض اللي اتعمل في الزيت. يا رب يكون الفيديو كان مفيد، ويا رب تكونوا استفدتوا منه في فكرة الحشو، وازاي هو سهل، ووصل لكم قد ايه هو سهل ومش بياخد وقت. يا ريت تجربوه وتقولوا لي رأيكم، وبألف هنا وشفا.